في قصة موسى عليه السلام لما فر من فرعون ومن معه واتبعهم فرعون بجنوده حتى أدركوا ساحل البحر وأمامهم الماء، قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال موسى عليه السلام بقلب المؤمن الذي امتلأ تعظيما وركونا إلى رب عظيم، قال كلا. كيف كلا والجند من ورائه والبحر من أمامه؟ قال كلا إن معي ربي سيهدين. ولئلا تظن أن موسى عليه السلام قد بلغه الوحي من قبل وكان يتحدث عن علم سابق، ما كان يدرك حينها ولا أتاه الوحي، لأن الله قال بعدها فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. إذن فما الذي كان عند موسى من قبل؟ وما الذي ركن إليه في الجواب الواثق لما قال كلا؟ يقولون إنا لمدركون وهو يقول كلا. والله لقد كان يركن إلى علم عظيم بالله وإلى قلب ممتلئ بتعظيم الله،